الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان المتتبعين قناة ايموبيلي التازي، في واحد العرض جديد من مدينة احد السوالم ديال منزل R+2، المساحة 107 المتر مربع، commerce. غتبعوا معنا الفيديو ديال هذا المنزل، هذا راه ممتاز، والموقع ديالو جا في ال centre ديال مدينة احد السوالم. على بركة الله، هذه هي المكازه كيف ما كتشوفوا معنا، مجلجه والموقع ديالها ممتاز. المنزل R+2 حتى في الفصاله ديالها ممتازة. السواري كيف ما كتشوفوا معنا جاو en face مع بعضياتهم، عندك جوج ديال les faces، السواري جاو في الوسط، وعندك جوج ديال الريدوات. المنزل هو هذا امامنا، صوروه لكم من برا على بركة الله. l'entrée ديال المنزل صراحة اللي كيتكلم على نفسه، ما شاء الله اللهم بارك. 107 المتر مربع، الدروج 90، وال passe en amont ديال الدروج كيف ما كتشوفوا معنا خدمة نقية اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله. الباب blindé تركيا، الشقة الاولى جوج غرف وصالون، خدمة نقية ما شاء الله، منزل مصلوح ممتاز. عندنا الصالون، هذا هو الصالون، عندنا جوج ديال الغرف اللهم بارك. عندنا la cuisine فيها la cour، وعندنا الحمام بالبلاكارات ديالو، وعندنا الحمام séparé بالالومنيوم والجاج، خدمة نقية اللهم بارك. منزل ممتاز جا في ال centre ديال مدينة حد السوالم. قناة ايموبيلي تازي ديما الجديد. عندنا جوج ديال الطوابق والمكازه والسطح libre كيف ما كنقولوا، السطح ما فيه حتى شي حاجة خاوي. البيبان تركيا كيف ما كتشوفوا معنا. هذه الطبقة الثانية، شفتيو معنا الطبقة الاولى، هذه الطبقة الثانية فيها جوج الصالونات والغرفة ديال النوم والحمام و la cuisine و finition ممتاز اللهم بارك. الصالونات كيم 90 تبارك الله. البيبان ديال العود خدمة نقية. المنزل R+2 المساحة ديالو 107 المتر مربع، جا في ال centre ديال مدينة حد السوالم. الثمن ديالو راه مناسب، اللي شاف الفيديو ديالو مرحبا به يتواصل معنا ومرحبا به، الثمن راه مناسب. السلام عليكم ورحمة الله.